الناس ولد الشينوي جاو عليه من الامارات، كان كيدير القعدات للخليجيين وكيدير الجلسات. امك نعيمه كذبات حتى هي، وعيات ما تكذب على عباد الله، وعيات ما تهضر في عباد الله، والمستوى ديالها حتى هذا المستوى اللي وصلنا ليه، لا زوالي لا ندى لا ولد الشينويه لا هاد بوكريشه تلاش. وكيقول لك المتتبعين ديالي انا مؤثر، انا مشهور. المشهور هو اللي كيهضر في شي محتوى ديال التعليم، ديال الاقتصاد، ديال غلاء الاسعار، ديال غلاء العيد، ديال غلاء المواد الغذائية، كيهضر على شي حاجة اللي مهمة، كيهضر على شي حاجة ديال الزيادة في المحروقات، كيهضر على شي حاجة ديال شي بنيه تحتيه، كيهضر على الظلم الا كاين في العدالة، الا كاين الظلم في الشرطة، الا كاين الظلم في شي يعني في شي ادارة. هاد الزوالي خصو الحبس، خصو يرجع للحبس. الزوالي قال لك كيدافع على بوكريشه، كيدافع على ندى حسي، كيدافع على المحتوى القادر، المحتوى الموسخ. ناس تشهرات دارت الفلوس بوالو، بالهضره الخاويه. غنبداو واحد كيدافع على دخل الحبس لبوكريشه ولا ما عرف رفع دعوه ضد بوكريشه. البنت اللي عندها المشكل مع باها ما دارتش دعوه، وهاد الزوالي دار دعوه وكيقلب على ال buzz. ما عرفش، ما بقاوش تايقين في عباد الله، ما بقاوش تايقين في عباد الله باش يصيفطوا ليه الفلوس، باش يدي الفلوس ديال عباد الله، ولا متدخل في ناس اللي كتسترزق، كتطلب من المواقع. دافع زعما مدخل بوكريشه، رفعوا عليه دعوه باش يدخل الحبس. هادشي لا يعقل، خصو يتحبس باش يمشي واحد للحبس. والبنتو البنت هذيك ديال بوكريشه هي اللي عندها المشكل مع باها وما رفعتش عليه الدعوة. مشى عاوتاني كيدافع على ديك ندى الحسي على قبل المهرجان ديال المكناس. التفاهة والرداءه، وحده كتقول لهم حنا كنستحمروا الشعب المغربي، كنستحمروا الشعب المغربي، وباقي واحد كيتابع في هذا المستوى الهزيل، في هذا المستوى المنحط. وحده باغا قالت لك جاية المهرجان بصيفتك شكون؟ فنانة، ممثلة. عندنا غا شي وحدين ما نقول لك ما حاشاك شي كلام في حق هاد الناس هادو اللي ما يستحقوش. الناس كتبغي تطلع ال buzz، كتصل بحال دابا هذيك امك نعيمه حتى هي دايرة زعما غير مسند، كتعيف بنت حسي، حسي كترد عليها، كيتفقوا كيعيطوا في التليفونات بعضياتهم، كيكونوا القنوات ديالهم ناعسين، كيديروا بعضياتهم التليفون، شي كيهضر مع شي كيفاش غنديروا باش نطلعوا القنوات ديالو، سبني نسبك. الناس كتبقى تتبع حاله فمها في المحتوى ديال الطيح، في المحتوى اللي ما عنده حتى قيمة، ما عنده حتى مستوى. ها ولد الشينوي كيسب، والناس ولد الشينوي جاو عليه من الامارات، كان كيدير القعدات للخليجيين وكيدير الجلسات. ندى كانت كتهضرها بالكلام الخايب، هذاك ولد الشينويه كيهضر بالكلام الخايب. امك نعيمه كذبات حتى هي، وعيات ما تكذب على عباد الله، وعيات ما تهضر في عباد الله، والمستوى ديالها حتى هذا المستوى اللي وصلنا ليه، لا زوالي لا ندى لا ولد الشينويه لا هاد بوكريشه تلاش. ولكن انا ما يمكنش، انا ما يمكنش انني نتابع وحدين ما عندهم محتوى، ما عندهم مستوى. طيحوا بالقيمة ديال المواقع، طيحوا بالقيمة ديال الكلام، كلام نابي كيخرجوا منهم، اتفاق بعضياتهم باش يطلعوا القنوات. شي كيبغي يطلع شي، المقابل هو المادة، المقابل هو الفلوس. كيقول لك حنا مؤثرين، مؤثر باش؟ ها صنعتي لنا السيارة، صنعتي لنا الباتريات، كتصنع لنا الخبز، اش كدير في الحياة ديالك؟ انت مجرد انسان منحط. بغينا النصيحة ديالك السي خالد لهاد الناس اللي كتفرج في هذا المحتوى وكتدعم. ما عندك ما تنصح بهاد الناس اللي عنده مجرد رسالة توعيه، اللي عنده ال connexion وعنده التليفون ديالو كيضيع ال connexion ديالو في هذا المحتوى. ما يمكنش انك تنصح واحد متبعينه 60,000 او 100,000 متبعينه وكيقول لك المتتبعين ديالي انا مؤثر، انا مشهور. المشهور هو اللي كيهضر في شي محتوى ديال التعليم، ديال الاقتصاد، ديال غلاء الاسعار، ديال غلاء العيد، ديال غلاء المواد الغذائية، كيهضر على شي حاجة اللي مهمة، كيهضر على شي حاجة ديال الزيادة في المحروقات، كيهضر على شي حاجة ديال شي بنيه تحتيه، كيهضر على الظلم الا كاين في العدالة، الا كاين الظلم في الشرطة، الا كاين الظلم في شي يعني في شي ادارة. ماشي باش غنشجع، ولكن الناس كتختار هاد المواقع باش كتضيع الوقت، كيتسحاب لهم داكشي واقع، ولكن كلشي كذوب، كلشي كيتفقوا عليه وراء الكواليس، كيتفقوا بعضياتهم، شي كيعيط على شي. الزوالي مات في المحتوى، ما بقاو عنده مشاهده، ندى ما بقات عندها مشاهده، امك نعيمه ولا ولد الشينويه كيتفقوا بعضياتهم، سبني نسبك، باش الناس تبقى حاله فمها وكتخسر في ال connexion وباش هما يربحوا الفلوس. هادشي هو اللي كاين. ما كاين النصيحة، ما عندكش، ما تقدرش تاثر او تعطي نصيحة، المواطن كيخسر من جيبو ال connexion.